احنا قناة الرشيد، برنامجنا اسمه غلطه شاطر 100. على الراس وعلى العين. يخليك الله. راح اسالك وتجاوبيني، لا تقولين اي ولا و yes و no كله. لا لا. ونعم. صار. واكيد وطبعا. اي صار. ولا تهزي راسك ولا تحركين ايدك. لا، لا. تاخذين 100,000 وانت قاعدة. ان شاء الله. الله يخليك. هذا ابنك؟ اي، هذا ابن ابني. الله يحفظه ان شاء أي. الله. هسه راح ابلش انا وياك، لا تقولين اي ولا و yes و no كله ونعم واكيد وطبعا، ولا تهزي راسك ولا تحركين ايدك اي. ولا تسوين زين؟ اي. شو اسمك؟ اني؟ ايه. ام اوس. اسمك ام اوس؟ اي. ليش تقولين إيه؟ ما قلناش لا تقولين ايه. لا يا ما اقول. هسه راح نعيدها. شو اسمك؟ اني؟ ايه. زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ لا تقولين ايه. ما اقول لي. يلا. يلا. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ ما قلناش لا تقولين ايه. ما اقول لي. يلا ما تقولي. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ ما قلناش ما لا اقول تقولين لي. ايه. ما اقول لي. لا تقولين ايه. لا ما اقول لي. هسه راح نعيد لك اياها. اي. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ ليش تقولين ايه؟ ما قلناش لا تقولين ايه. ما ادري، العفو، ما ادري. هسه راح نعيد لك اياها. هاي هاش كم مرة اعيدها؟ شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ ليش ما قلناش لا تقولين ايه. يا ما ادري، العفو. راح نعيد لك اياها. يلا. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ ما قلناش لا شنو تقولين ايه. السالفة يا معود؟ رحمه لوالديك، مو ما تقبلتني قبلتني. ايه لا تقولينها. ما ادري ما ادري. هسه راح نعيد لك اياها. إيه. اسمك شنو؟ زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ ما قلت لك لا تقولين ايه. ها؟ ما اعرف، حبي اول مرة. هذا ابنك؟ اي ابن ابني. هذا ابن ابنك. هسه إيه. راح اعيد لك اياها مرة ثانية. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ خبلتيني، لا تقولين ايه. الشرط. اريد اعطيك ال 100,000. رحم الله على امك. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ اريد اعطيك ال 100,000. رحمة الله على والديك. okay هسه راح نعيدها، لا تقولين ايه. لا. الايه شيليها وذبيها هناك. هناك. زين؟ اي. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. على البطيء الايه. ما اعرف، يرحم والديك. راح اعيد لك اياها هسه، اريد اعطيك ال 100,000. شو اسمك؟ زينب. اسمك زينب؟ اي. ليش تقولين ايه؟ لا تقولين ايه عمي، راح اعطيك ال 100,000. وروحي.